بيقول لك 3 مصابيح متماثله، يعني متماثله يعني كل مصباح ليه نفس المقاومه، وصلت مره على التوالي ومره اخرى على التوازي مع نفس فرق الجهد، فان نسبه القدره على التوالي على قدره التوازي. فين مفتاح الحل؟ هو ده مفتاح الحل، نفس فرق الجهد. عشان ساعتها تحكم هل القدره هتبقى طردي مع تغيير المقاومه ولا تبقى عكسي. طبعا زي ما قلت لك هنا هتبقى العلاقه الباور مع الار توتال هتبقى عكسيه، نفس الفكره اللي فوق. فنقدر نعمل نسبه، يعني نقدر نقول ان الباور في حاله التوالي على الباور في حاله التوازي هتساوي برضو الار، بس العكس بقى، في حاله التوازي على الار في حاله التوالي، الار داش طبعا. هو قال لك المقاومات متماثله متساويه، فهنستخدم قانون المقاومات المتساويه. بيقول ايه؟ لو انت في التوالي بنضرب قيمه المقاومه في عددها، يعني المفروض تضرب هنا كده ان في ار. هما كام ار؟ هما اصلا ان معاك ب3، هو قال لك 3 مصابيح يبقى هنا 3 ار. طب الار داش توازي، قيمه الوحده على عددها، قيمه الوحده على عددها يعني ار على 3. فالار دي تروح مع الار دي، يتبقى لك 1 على 9. يبقى دي نسبة القدرة على التوالي على التوازي. فكرة حلوة برضه، بس نفس الكلام. خلاص؟ طب الأسئلة دي بتتحل ازاي؟ اللي هي بتاعت مصباحين 1 و2 مقاومتهما ار1 وار2 على الترتيب، موضوع سهل برضه. ممكن نحل على طول من غير أي حاجة. نفس القصة بتاعت طردي ولا عكسي هي اللي بتحكم. بص يا حبايبي، السؤال بيقول لك هنا مصباحين 1 و2 مقاومتهما ار1 وار2 على الترتيب، والصله معا على التوالي. ركز لي على الموضوع ده بقى. مع مصدر كهربي، فاذا كانت الار2 اكبر من ار1، هنا بقى المقاومه مش متساويه، ار2 اكبر من ار1، تكون اضاءه مصباح مين اكبر؟ طيب هنا بقى اللعب مع مقاومه المصباح. طب هتبقى تناسب طردي، مش المقاومه الكليه دي ار توتال، دي مقاومه المصباح نفسه. بتتغير ازاي؟ هو قال لك هنا توالي، تقول كده توالي ده معناه ان التيار ثابت. عارفين الكلام ده؟ وما دام ثابت هنستخدم اي تربيع في ار، ولو استخدمت القدره بتساوي اي تربيع ار، ده معناه لما الاي تربيع يكون ثابت يبقى القدره تتناسب طرديا مع المقاومه. طب ما خلاص اتحلت. لا معنى كده لما يكون ار2 اكبر من ار1 هتقول له اذا باور المصباح الثاني اكبر من باور المصباح الاولاني. واحنا لسه قايلين ان شده الاضاءه هي القدره بتاعت المصابيح. فلما يكون باور 2 اكبر من باور 1 يبقى اذا اضاءه المصباح و2 هو اللي اكبر، يبقى الاجابه هنا ب. نفس السؤال تاني بس غير ايه بقى؟ غير كلمه، خلاها توازي وبعدين غير العلاقه، خلى ار1 هي اللي اكبر من ار2. نفس الفكره، نفس اجابه السؤال اللي فوق. ليه؟ لان لما هتبقى توازي ده معناها ان القدره تتناسب عكس المقاومه. وهنا حبيب قلبي لما يكون المقاومه او القدره عكس المقاومه دي علاقه عكسيه، فلما يبقى ار1 اكبر من ار2 يبقى الباور بتاع 1 اصغر من باور 2 او باور 2 اكبر، وهيكون برضو اضاءة المصباح 2 هو اللي اكبر. هي نفس الاجابة. حلو الكلام ده. ده كده